مرحبا بكم معنا في حلي باش تولي. نحن كالعادة قاعدين في ال Lac في The Gate، ومعنا l'invité الاولاني نتاعنا اللي هو بلال الخفيفي من النادي الافريقي. شنو احوالك؟ والله الحمد لله، ça va. ça va، في forme؟ ان شاء الله. قولي شنو عندك هكا مع الحلو؟ عندك غرام للحلو ولا لا؟ bon، puisque بالكورة ما لازمناش ناكلوا برشا حلو، هكا مرة في الجمعة ça va، معناها تنجم تاكل. تاكل les gâteaux، معناها مغروم بهم ولا؟ بالطبيعه، ما فماش واحد ما ياكلش جاتو معناها. شنو الجاتو المفضل عندك؟ bon، ما عنديش جاتو مفضل، ناكل كل شيء، mais كيما قلت لك معناها puisque ما مش ديما ناكلو، هكا مرة في الفيلة وكان يجي قدامي ناكلو هكا. ما عندكش نوعية معناها جاتو لا. شوكولا ولا كيك ولا كل شيء تحبه؟ باهي، وتيتش هكا مرة حبيت تعمل surprise ولا تحضر حويجه مزيانه لعبد عزيز عليك؟ لا. جملة. صارت لي حتى. ان شاء الله تصير ان شاء الله. انت اليوم محضر روحك معنا باش تاخذ recette من عند الشيف رضا خضر، ويلزمك تعمل جاتو ولا cake، ça dépend هو شنو باش يعطينا. حضر روحك. bien sûr، مادام جيتوني نعرف روحي علاش نقدم معناها. عندك défi قوي راه. ان شاء الله تو تشوفوا من بعد معناها شكون باش يربح. باش يكور لكم مليح، donc نقعدوا مع بعضنا ونكتشفوا ال recette بعد شوية مع les invités نتاعنا وحلي باش تولي. وتوا معنا l'invitée الثاني نتاعنا اللي هي الفنانة والمنشطه اسماء بن احمد، اللي حبيتوها في برشا حاجات منهم حمى وبرشا حاجات اخرين. donc حبيت نسالك، غرامك مع الحاجات الحلوة؟ Salut سموحة ساعة. Salut. Contente de te voir ici. عايشك، وانا زايدة. كنا نحبوا الحاجات الحلوة، أما غرامي ناكلهم الحقيقة، مش ياسر نطيبهم، mais أنا اليوم باش نجربوا. حاضرة روحك لل défi اللي عندك؟ oui، هاني بطبليتي وما عطاني ربي. إن شاء الله ربي معنا وكهو. وقبل ما واتيتش مرة هكايا حضرت حويجه حلوه، gâteau، cake؟ non، si، اكيد في الدار معناتها واحد يشتهي وكل، mais c'est pas souvent الحقيقه، معناتها je préfère ديما نشري حاجات ديما نشري حاضرين. حاجات حاضرين وكل، mais واحد هكا قدام العباد الكل، معناها قدام توانسة الكل، باش يوري الفضايح. ما واتيتش وعملت كارثة في الكوزينه؟ لا لا. حرقت أي حاجة؟ والله لا، مش حرق، واتيت ما برشا؟ حرقت شوافري par contre. اي اي. معناتها اي. كارثة عظمى، حليت ال four و ça y est، وذيك كله هبط والحمد لله يا رب. جا ان شاء الله اليوم ما يصيرلكش هكايا en tout لا. cas. لاباس، معنا الشيف وامورنا مريقله. اما الشيف راه مش يوريكم حتى شيء. يسالش، هكا يهني هو، ال présence نتاعو تهنينا. باهي، donc بعد شوية باش نكتشفوا ال recette مع الشيف. إن شاء الله. وعندك défi قوي، معاك سيف الله المحجوبي ومعك بلال الخفيفي، وهما متحدينك برشا برشا، زوز رجال contre ك انت، donc أنا باش نغلب. شنو باش تقول لهم؟ باش نقول لي انا باش نغلبكم، معناتها ça c'est évident. اه oui، سمعتوا؟ شنو الحكاية هذه تو؟ donc عارفه على شنو قادمه، ونقعدوا بعد شوية مع حلي باش تولي. وتوا معنا l'invité الثالث نتاعنا اللي هو سيف الله المحجوبي، لاعب سابق في الترجي. مرحبا بك. مرحبا ومرحبا بالمشاهدين الكل. عايشك، شنو في forme اليوم؟ bien sûr bien sûr، مادام جينا توا في forme. هيا باهي، عارف شنو يستنى فيك؟ والله عارف عارف، ربي يستر وكاو. ربي يستر. شنو عندك حكاية مع الحلو ولا تحب الحلو، les gâteaux، الفازات هذوكم الكل؟ bien sûr، bon، خاطر احنا شوف les sportifs ديما نبعدوا برشا على الحلو، خاطر تعرف واحد يتحلى vite fait. و bien sûr بعد ما كملت الكورة زاد انا لازم نبعد عليه اكثر شويه، mais enfin نحب الحلو، surtout تو جاي رمضان، bien sûr واحد ينجم برشا خاطر يحلي. صحيح، وحالي باش تولي déjà. حالي باش تولي déjà. donc حاولت في مرة هكا تحضر حاجه، gâteau، cake، crêpe، نعرفش، حاجة حلوة sucrée لعبد معين ولا ليك انت شتيتها؟ لا لا، في الدار هكا parfois هكا نكبتي هكا. اه juste شفت، انا حاجتي انت ما عملتش؟ انا والله jamais، ولا jamais. jamais jamais jamais، ديما تشري حاضر ولا؟ نشري حاضر ولا في الدار ناكل. في الدار. donc معناها حتى في المالح ما تطيبش؟ ما عملتش كارثة في الكوجينه هكا؟ ثم كوارث، ديما كوارث، عندي برشا كوارث في الكوجينه. parfois نحب نعمل حكاية هكا، تحرقت لي اخر مرة الغاز، زعما عملت كارثة في الدار. الحمد لله لاباس، ça va، حتى مازال عايشين لاباس الحمد لله. ومن بعد فوق باب الكوجينه نحط القضية نخزر بها روحي. déjà احنا خدينا القضية الكل من كارفور. bien. بعد باش نكتشفوا شنو عندنا ال recette وشنو عندنا les produits الكل. وجماعه راهم متحدينك برشا برشا، اسماء بن احمد تتحدى فيك وبلال الخفيفي يتحدى فيك، شنو تقول لهم؟ قول bon، انا معايا ربي ان شاء الله، خدمت قبل على روحي وكذا وتريت بالكدا، وان شاء الله قلت ربي باش نربحها ان شاء الله. قلبي. قلبي ان شاء الله. وحلي باش تولي. حلي باش تولي. بعد ما اكتشفتوا les invités نتاعنا و les interviews اللي عملناهم الكل، انا والشيف رضا جينا الكارفور باش نقضيو القضية. à toute. Salut, on y va. جيب ال chariot. Chariot, hein. Donc. كيما قلت لكم، نحن توا دخلنا الكارفور، نحن باش نمشيو على les rayons، انا وشيف رضا خضر باش ندوروا ناخذوا المستحقات نتاعنا لل recette نتاع اليوم. ونفكركم اللي ال recette تشوفوها كل يوم مع 10 نتاع الصباح على ال page officielle كارفور. واحنا باش نقضيو ب les bons d'achat Servimax. يلا عندنا زاد les crèmes هذوما. يا شيف تعبتني تعبتني. لا لا ما تعبتكش، علشان اليوم قدينا برشا قضية اللي مش نعملوا بها ال recette، mais انت خديتي لي حاجة ما فهمتهاش شنو هي ال cerise هذاك. تقصد خديت شوية؟ شوية. عاد شبيه خديت شوية، خاطر كل يوم باش نجيو نقضيو من كارفور. فهمت. ونقول لك حاجة، نجمو ناخذوا la quantité اكثر ونجمو نخليوها 24 heures وال produit يكون remboursable في كارفور. اكا كان ما عجبناش نجمو نرجعوه. اي، وكان نجمو ناكلو شطر ونرجعو شطر. هكاك شوفوا مع كارفور. باهي. نجمو نكملو نقضيو les fruits secs. باهي نمشيو. يا شيف راك تعبتني، توا ماشيين للكاسة. باهي on y va، هاي نمشيو. قداش واحد؟ هاي تفضل. تعرف علاش خدينا sac كاكاو؟ علاش؟ ما خدناش اثنين. خاطر ال sac هذه تنجم تستعملها à vie. À vie، هذه sac تشد à vie. Oui. Possible. حتى كي تتقطع ولا تصير لها اي حاجة ترجع للكارفور ويبدلوها لك. يعطوك شاك بوبلا بلاش. اي bien sûr. لا لا برافو كارفور. استنى عندها القضية. حتى انت شايف القضية. Voilà. هذوما les bons d'achat Servimax. باش تعمل بيهم؟ باش نقضيو بيهم. نجم ناخذ هذا؟ C'est magnifique. في بالك اللي فما حاجة اخرى في كارفور مهمة برشا؟ شنو؟ كارفور عامل engagement مع les clients نتاعو اللي كي تلقى سوم غاديكا مش كيما السوم اللي في الكاسه، تخرس السوم اللي ارخص ويعطيوك دينار espèces في l'accueil. C'est extraordinaire، مالا ال staff نتاعنا الكل نبعثوهم ياخذوا من هنا، ناخذوا من القضية. Oui، هذاك علاش نحنا ديما في كارفور. سوبر. Donc توا جينا الوقت التحدي في حلي باش تولي عندنا ال recette نتاع tarte citron. جماعة انتم باش تحضروا لنا tarte citron وباش نعطيكم les ingrédients، ركزوا معايا و déjà عندكم الاوراق نتاعكم. عندكم 500 غرام فرينه رنده، عندنا 5 غرام ملح، وعندنا la margarine La Délicieuse اللي هي 200 غرام، عندنا sucre glace Vanoise، وعندنا l'amande en poudre، وعندنا pâte aromatisante vanille 5 غرام Vanoise اللي هي هون هذيك باش تعملوها مع بعضكم ونعطيكم top chrono ويلا ابدا. هيا يا جماعة. باهي يا موريني فيكم او كثبتوا مليح مليح في الميزان اللي عندكم. اما اسهل الكره ولا تطيب؟ كره اسهل. كره اسهل، كل حد شو يشوف. Bien. Donc انت اش قاعد تعمل؟ شوفوا اش قاعد يعمل، قاعد يحط لهنا ويوزن en même temps. طيب معناها يكيل ويوزن وكل شيء فرد وقت. حاجة عظيمة. يكور يكور يكور. تعلمناها déjà. C'est bien c'est bien. ملح. ورينا الحرايه اش تعمل. اي اسكت على روحك. وهذيا ال poudre d'amande. هنشوفوا سيف شنو الجو. هكاك اللي تفقس العظم طول غادي. كيفاه ما تفقس؟ برا فقسها؟ في حاجة. لا عاد في حاجة. في حاجة هكايا. اي ما تفقونيش عاد. ما يسالش نعديوها ما يسالش. نثبتوا فيها من الاول هكا. اي. C'est bon. C'est bon واو واو واو. اسوم غني لنا شوي. عملنا لنا جو. لحظة لا يغلبوني نتلهي نغني كيما ذيك السرار والنملة ولا شنو. مازلت واحلة؟ اي juste شنو قعد؟ ميزان ولا doseur؟ ما نعملش راه. باهي. Voilà شوف الحرايق، شوف كيفاش نحط العظم هكا في الصحفة نظام. C'est même pas بديت في العظم. مزيان مزيان. باهي déjà هاو. Déjà حاجة قاعدة. توا نهزو العظم قلنا 5 غرام معناها هنا. Voilà هذيك ال pâte aromatisante vanille Vanoise. شوي تونه انا توزن فيه زاده؟ Bien sûr. بالعين بالعين. كل شيء بالميزان نحن. بالعين. وين وصلت؟ وين وصلت سيف؟ تعارك انا والزبده. تعارك انت plutôt مع المارجرين. خليتنا وحدنا يا شيف. كهو ذيك هو ال défi. أماني أمان أمان يا الماني، أمان أمان يا الماني، سافر عليا وخلاني. يا سماحة. دور دور خبز شعير وكعكة محور، خرجت من الحمام. لقيتني في بالي أول وحدة أنا باش نبدا. وذاك كملها الأومليت نتاعو ولا وين وصلت؟ قريب يكمل. قريب يكمل هو راه، وأنت شو عملت؟ عنده ياسر ثقة في نفسه. bien sûr. هاني قاعدة. هو لازمك تزيد في ال vitesse. لا بالك ما تحطيش الكل. bien sûr. ما عندكش حاجة ناقصة استحقيتها هكا؟ لا ça va جو باهي. أنا مش قادرة وذاك. في بالي هذا. في بالك مش قادرة. أنا تعجبني كي توزن راهو. bien sûr كل شيء بالميزان. بكل قداش تو هذاك؟ هذاك 250 غرام. non 125 غرام. مش برشا راهو 5 غرام هكا. أنت قداش لقيتها؟ هو. باش نزيدها اصبر. يا سماح. oui؟ كنت تشوف الطرش وانت تطلع عندي انا. قداش نقعدوا حاجة يا أخت سماح. oui؟ قداش نقعدوا ندوروا فيها؟ قد ما تحب. دور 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 خبز شعير وكعك محور، خرجة من مش اسمها هذا. شنو جو بلال ça va؟ ça va. عندك ساعة تهبط وتطلع في شيء. أنا résultat نحكيو. نزيد شوية حاجة، شنو ناقص؟ تمام. خلينا نشوف. خير شوية أنا خير. شنو هي؟ انتبهي. خطر. normalement راهو الحراير يعرفوا يطيبوا. ماهيش من الحراير. ليه؟ شكون قال؟ انا نقول لك حسب ما نشوف. قاعد يستفز فيك راهو. شنو؟ يحكي عليك يحكي عليك. شنو قلت اخ بلال؟ لا تسمعها من بعد. شيف جاي هكا. salut. وينك يا شيف؟ خليتنا وينك؟ ça va هادي؟ سمعت شيف شنو قال؟ انت قال presque bon وين قال parfait c'est très bien. c'est normal يا اخي، انت الطفلة الوحيدة في l'émission donc c'est bon. جوهم باهي شيف؟ جوهم باهي. هيا باهي حاجة تفرح. وين مشيت وخليتنا؟ لا خليتك ما كانش تخدموا هكا يعطيك الصحة. اي ça va. حطوها هذه في حاجة ولا؟ باش تمشي الفريجيدير تبني شوية. OK. وبعد نعملوا on va attaquer la crème citron. Voilà. Attaquer la crème citron. Donc توا باش نتعداو ل l'étape الثانية. Voilà. Voilà. العجينة في الفريجيدير ترتاح. Bien sûr. وتوا crème citron. ورجعنا شيف عندنا ال pâte حاضرة يظهر لي، قولوا لهم شنو l'étape هذيا. هو ال pâte sablée aux amandes باش نحطوها تبرد في الفريجيدير. نعملوا ال crème citron تاعنا نحضروها وبعد نعملوا ال préparation. D'accord. D'accord. Allez, bon courage. Merci. Merci. Donc نحطوا les pâtes نتاعنا في les bols هذوما ونحطوهم في الفريجيدير. هذا اللي تؤمر اليوم يا سماح. يعيشك. بعد شكون يذوق؟ احنا الكل باش نذوق. الشيف هو اللي باش يقول لي ولا لا. نذوق تاع سيف mais نتاعها هي مظاهر. بلال هذاك عندي ثقة في روحه نتاعو كيف. Donc فيسا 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 فيسا. في بالي نفس ال pâte. Ça y est انت vraiment. انا خير. لا لا réglo عمري مريقله. باهي donc توا نمشيو للفريجيدير. يلا. Donc توا تعدينا ل l'étape الثانية اللي هي crème citron. تستحقوا يا جماعة العظمتين 150 غرام سكر وعندكم 150 غرام jus de citron ولا zeste de citron عينكم ميزانكم شوية شوية، وعندنا ال poudre à crème Vanoise 25 غرام، عندنا la délicieuse margarine 80 غرام، وعندنا 6 غرام poudre de gélatine Vanoise fois 5 ال quantité نتاع الماء. Donc باش تخلطوا البودر نتاع ال gélatine Vanoise fois 5 معناتها عندك 6 غرام تحط قدها 5 مرات ماء. Voilà donc top نبدا. يلا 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 باش تحطوا ال mélange الكل هنا ومن بعد تعملوا bain-marie. OK غاز معناها. يا بلي يسالوا لي بحذاك معناها bain-marie. اش معناها bain-marie؟ ترى اسال اللي بحذايا من هونيش معناها bain-marie. ما نعرفش. ما يعرفوش. c'est normal يا اخي. bain-marie. توا حمام ما الهناء. نربح انا. حمام الهناء. باهي نزيدو السكر. منظم هو، راه منظم. bien sûr. نظام شيء كبير. مش كفايه. شيء كبير، شيء. بربي اسالها hors-jeu، شو معناها hors-jeu؟ hors-jeu ظاهرة، hors-jeu معناتها hors-jeu كهو. كيفاش؟ معناها انت في ال hors-jeu تو تعرفش ال bain-marie طيب في crème citron. من غير ما توزنوا. اي ما هو هذا شوية باش نحطوا ال zeste. فما حاجات بالعينين. بالعين. اوه. العين اللي ما تشوفكش. صدقتك يا بلال. c'est normal. صدقتك. باهي جيلاتين، اول مرة نعمل جيلاتين انا ما نعرفيش فازة. انت اول مرة طيب جاتو مش تعمل. حسرة عليك يا حسرة عليك. يا حسرة. باهي. اي. خلطوا على رواحنا شوية. اللي السومه الاولانيه. بعد نهزوا. عملت كل شيء. انت حطيت الماء ما خلطتش بيه البودر. شوربة. poudre de gélatine ما خلطتش، خلطها عليها. c'est normal، انا في ال résultat نحكي مش تغير. كيفاش الحكاية تو؟ ماشي غادي. خلينا نشوفوا سيف. اي صباح. انا ماشي على حل لنا برسمك ça va؟ الغاز خاطر انا كي يتبدل عليا الغاز ما عادش. شوية اخر. حطيت ال mélange الكل، c'est bon؟ ça va. حطيت كل شيء زاد انت، c'est bon؟ donc توا باش يجي الشيف باش يقول لنا شنو باش نعملوا. شيف رضا. وينك يا شيف؟ تعالى تعالى. انقذوا هذه الطفولة يا شيف. شوف المهم انا c'est bon. بالله خرجوه من ال compétition هذيك. كل شيء c'est bon، c'est bon. مريقل، يعطيكم الصحة. زدت كنت zeste de citron حطوهم. non حطيت. حطيت سيد توا باش نهزوا نطيبوهم في ال bain-marie pendant 10 minutes. voilà. حضر لك خمسة. ما حطيتش. عايشك تحط شوية راه مش حطيت. zeste الكل. باهي d'accord، تو كل واحد يطيب في ال bain-marie pendant 10 minutes. قلت لك خمسة citron تاعك من تحت، OK؟ OK. OK merci chef. يلا ملا. هاي bon courage، à tout à l'heure. يلا بينا يلا. يلا يلا. توا رجعنا باش نحضروا les fonds. donc باش تاخذوا ال pâte هذيكا، شوية فرينه كيما قال لي الشيف كيفاش باش تعملوا، تحطوا شوية فرينه رنده وتحضروا ال pâte نتاعكم، تاخذوا هذوما القوالب. OK. تعملوا des cercles صغرونات محلاهم. ذوقوهم معناها. حطوهم في les plateaux ومن بعد تهزهم لل four. OK. يديت يديت يديت، تبارك الله. مش بيتزا راه هكا القلقال. قل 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 قل. قلقل يا بلال قلقل. هاي القلقلة كلها بعدك. خليني نشوف شو عامل. تروح لامك تقول لك وين هذا كان. مش بيتزا راه. ليه انا قلقل انا ذاك مدام. ما يهمنيش اللي يلقى الاولاني. يسالش وخيين وخيين. الغورة. voilà. زودوا شوية عاد ما تعملوهاش خشينه. انت تعملت بالقلقاله؟ bien sûr. هاي باهي ça va. حاذق الوليد راه. حاذق حاذق. ساعدها اللي باش تاخذوا. ايه. مسكينه. شو كيش هكا هكا عوجه مسكينه عليه. اغزروا لها كيفاش تجي، اغزروا لها اغزروا لها. اغزروا لها كيفاش. شوف الفيانه، شوف كيش مرتبه. سيف شيء مثل ما عملت حتى كعبه؟ tout de suite. سيف مش مستانس. سيئة اسمها غلبتهم راهو. اعطينا غنية سماح ولا حاجة. عاد انت تغني لنا. اعطينا قلدنا حد، قلدنا. مين بدي اقلد لك يعني؟ قلدني يزيهم اليسا. لا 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 انت ما قلدكش صديقتي. باهي هكا عملت أربعة يزي. عيروني بيك يا حما. اليسا جاية باش تذوق اليوم ال tarte، انه يعني بدي ذوقها، يعني انا بدي اشوف مين الاشطر فيكم. تقبريني انت، تقبريني حياتي، تسلمي لي يا قلبي. voilà يلا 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 نزيدو كعيبات. هاي هوني عندك 5، هوني عندنا 4، هذيك اش عندنا؟ ما قلتوليش بالعدد دعات. ما يسالش مش مشكلة. ها زعما نعملوا قداش من كعبة؟ 6 7. نسالوا الشيف. شيف باش تخرج من الدار نتاعي غير عادي. من غادي في ريحة عملتونا معنا. الريحة قبل ما تتحط في ال four déjà شم الريحة هو راهو. والله انا شيء خايف. شوف الريحة ريحة شككتوني شكوني شكوني فما ريحة بالحق. هكا بعد تطلع ال résultat ونتفاهموا. تجيكم بالصبر. بينكم انتم خاطر انا déjà بعيد عليكم. باينة بعيد عليهم. باينة عند شكون؟ باينة. كان ما لقاتش روحها في يا حسرة عليك، ما لقاتش روحها. حسرة عليك. قل له. هاي الزيني انا c'est bon، انا كملت. كملت عملت انت هكا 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 الفرينة، هكا الفرينة، هكا ça va. توا كل شيء، ايوه كل شيء حضر. donc هذوما هذايا عندنا déjà حاضرين لل pâte، عندنا ال crème citron حاضره، توا عندكم الديكور يا جماعة. قوتنا في الديكور. اهلا وسهلا. شوف فيك ماني توا واش تعمل. نبداو نخدموا شيء. هذا شنو منع شايف حصيلها هذه باهي. هذه الزفاره اللي تلوج عليها من اول l'émission. هذيك خذيتها في العيد. تو في العيد. زفارتي. تلوج عليها هذيك. شنو اللي قلت لنا عليها قبيلة؟ هكا. فوم دندون. تعلم فيها. استعمل هذه نعم شايف هذه تستعملها خير. هذيك خير. اي خذ هذه، خذ. نعمل فيك هذه خير. تكنيك برشا بلال، حتى في اليد عنده تكنيك الواحد. bien sûr. تبارك الله تبارك الله، شنو هذا؟ شنو الابداع؟ شنو؟ والحبايبه بكري كان الكلام. كان الكلام. ça va ça va، فما تحسن عند بلال. مركزه. بالحق. هذايا ال forme. هيا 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 شايف نزفرو c'est bon. قريب عندهم. قريب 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 قريب. 1 2 3 4 5 c'est fini. Terminé. Stop. Stop tout le monde. باش نمشيو توا break ونرجعوا لل dégustation وشكون ربح حالي باش تولي. donc توا يا جماعة وفي وقت التحدي في حالي باش تولي، وجاي وقت ال résultat وال dégustation. chef الكوارث plutôt les tartes ميسالش tarte citron تاع جماعة. عليه كوارث، عليه تطيح ال moral. ابداو بسمة، ladies first ميسالش. هاي on va laisser pour les femmes. ربي يستر ربي يستر ان شاء الله ما تهربوش. شوفوا محلاها bien travaillée هكا، يعطيها الصحة. مرتوبه مرتوبه. تاكليليش كل شيف بلي جات. لا مش شوية. c'est bon. مازال ما ذاقش. c'est bon. الريحة من الريحة. c'est bon. يعطيها الصحة bien citronnée. tarte نتاع بلال. بلال يا ستار استر. ستار بلال هو يزين ويعمل قبيلة. ال tarte نتاعي انا خير بالطبيعة معناتها. شنو هو حجره ولا؟ لا لا السكينة مش هي ذيك. اما منظرها مزيان راه. منظرها باهي. ذوقوا قول لي. هو بالريحه من الاول. شنو؟ ياسر ثقة رسمي. citron برا. توا نشوفوا ال tarte نتاع سيف. شايف انا راني عملت اللي طلبته انت الكل. انا عملت اللي ما يتعملش. حطيت كل ما عندي. وحطيت كل ما عندي. هاني نشوف esthétiquement برا. مش هي عملت look جديد look جديد. look جديد. عملنا relooking. il est original سيف. لا يا شيف زيد. يا نعطيكم résultat من الاول، نعطيكم résultat. اسمع c'est bon. لا لا شوف كيفاش اسمع. ياسر غيره راهو l'équipe هذا ما فماش esprit. البنه موجودة ولا؟ سبعة البنه موجودة. شكون ربح؟ في الزينة هكاك برا mais ça va. تو انت تسمى deuxième troisième ولا ال gagnant. donc اسماء بن احمد ربحت معنا اليوم في ال défi، وهذيك ال tarte الاصلانيه. اما شايف قاعدين نشوفوا فما tarte مش كيما اللي عندهم هما. شبيكم ما فرحتوليش الساعة؟ ما فهمتش. فرحنا. ربي يعلم قداش فرحنا لك والله ربي يعلم. donc اسومه بعد ما ربحت وغلبتهم زوج جوارات اللي معانا اليوم، شنو تحب تقول لهم؟ انا واحد نسمع حركت لي حتى شعره معناها. لا vraiment تبارك عليه هو الشيف خاطر الشيف. انا جبتها بذراعي، انا جبتها بذراعي. شنو نقولوا للعباد توا؟ نقولوا لهم شهية طيبة، كل عام وانتم حيين بخير، جربوها c'est une très bonne recette وحليو باش توليو. bye bye. bye bye. باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش تافكة ولا العغني. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش تافكة ولا العغني. هوني عنا جمعية كسوح، شاف رضا ومع سموح، ضحكة بنينة عشوية زينة، تبع معانا كانك بحبوح. هوني عنا جمعية كسوح، شاف رضا ومع سموح، ضحكة بنينة عشوية زينة، تبع معانا كانك بحبوح. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش كتاف كور العب غني. حلي باش تولي هز خلت عبي، رد بالك مش شاف ما فماش كتاف كور العب غني. حلي باش تولي.